فيه مالك صاحبي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. ربي كواف هنا يا يا خو. صاحبي. حفف ليني جاي. عليك آه يا ريت. لا يا خو تنسنس هبلني يا خو، شوف كش ولا غير عندي الحل، عندي عندك الحل. عندي. يا خو. انت ما عندك problème تاع تنسنس صاحبي. أيوة يا أخي. يا خلاص عندي الحل. هذا هو الحل. هاتك هات. آه يا خو دوك تخرج لك مارك يروح لك كاع تنسنس. كاش تنسنس صاحبي. c'est bon راح لك تنسنس صاحبي. راح يا خو. يا خلاص نبداو نحفوا. يا بدات تحف. راك تعرف مزروب على بالي. يا خو، لا. راني جاي صاحبي دقيقة برك، لا يسحقني السيد. شديتنا لهنا يا خو. العزيز دقيقة برك هم يعيطوا لي. دقيقة تكون المرأة هذه. شديتنا يا خو لهنا. اهلي يا خو تشوف ها. الو. صاحبي دقيقة برك نزيدو يعيطوا لي. يا خو خلاص ما يا ودي صاحبي دقيقة برك المرأة تعيط ما يا صاحبي. نحففش يا خو. يا صاحبي. والسحبوب عجبتك كوبا ماركة. يا خو لا ماركة. ماركة اللي عندك شلالاك شابه. عندي لالاك شابه، عطيني تشوف شمسو لالاك. هذه لالاك تفيكسي لك حياتك حبيبي. تفيكسي لك حياتك كاع كيما تاع المتر سوا سوا. Ya subió la marea.